السلامة، مرحبا بكم. ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وبصحة وبعافية. كيما شفتوا راح نديروا اليوم هذاك لو غاتو اللي شفتوه. سي ان غاتو اللي ما يطيبش ودرتو بالكاوكاو، دونك كاكاوات كراميل شوكولا. واش نحكي لكم البنه، واش نحكي لكم، هايل وسهل ما فيه والو. يلا تو سويت نبداو. قبل ما نبداو بالغاتو نديرو الكراميل، نطيبوا الكراميل مع بعضنا. هيا ندني لكم لا كاميرا باش تشوفوا الطريقه والمقادير ميم طون. دونك في كسرونه نشعلوا لها النار متوسطه ماشي عاليه بزاف. نديرو 200 غرام تاع سكر كريستاليزي. نديرو نص، لا ما لا والو، نديرو غير هو برك السكر برك ونخلوه حتى يذوب. ما يذوبش كومبليتمون، مي كي يبدا يذوب نزيد له هذاك النص تاع السكر الاخر. نستناوه اي اون ريفيان. هاو بدا يذوب السكر هذاك لا مواتيي، دوكاتيك نزيدو له لوطخ مواتيي. دوكا يفو فير اتونسيون باسكو تم يذوب، ونقعدو نديرو له غير هكذا. ما نوتيليزو ني مغرفه ني ريان دو تو، ني تاع الحطب ني تاع السيليكون ني ريان. نقعدو غير هكذا دو طون زون طون حتى يذوب كومبليتمون هذاك السكر، ما يقعد حتى فتيته ولا فتاته. راهو براتيكمون داب، قعدوا لي كالكو مورسو راني نسيي يذوبوا، ما لازم يقعد والو. فوالا هاوليك كوميم قعدوا. je sais pas est-ce que vous arrivez à les voir. non vous n'arrivez pas à les voir mais انا يعني نشوف فيهم. دونك نزيد نكمل حتى يروحوا كامل، مي نطفي عليه. مي كراميل تاعكم يفو با يتحرق. الوغ ان كراميل محروق اي تا جوتي، ما تقدروا ني تقولوا اون لو ريكوبير جو سي با انايا كيفاش، ما كاش ريكوبيراسيون. خلاص اذا تحرق سي بون يفو لو جوتي. دوكا هاوليك داب كومبليتمون، عطا لي اون بيل كولور كراميل. دوكا واش ندير، جو في لو ديغلاسي avec 200 مليلتر ولا 200 غرام دو كريم فريش، كريم ليكيد. سامحوني. دونك نديرو غير شويه برك على 3 فوا ولا ونقعد نحرك حتى هذاك باسكو شوف يعاود يولي هكذا غليون. دوكا مع لو ليكيد، مع لا كريم ليكيد يعاود يذوب. لا كريم ليكيد كيما تحبوا تسخنوها ولا تحبوا ديروها هكذا. كي تسخنوها هاد لا ماس هادي ما تجيكمش بزاف، مي الا حبيتو تبرد لكم تمتم ديروها بارده. دوكا هكذا باش تعاود تذوب هادي. واش ندير، نعاود نرجعها فوق النار، نشعل لها الفورنو تانيك افو دو ولا مويان. نزيد لها 50 غرام دو بور، ونعاود نقعد هكذا فوق النار حتى هذاك لو بور يذوب، وهذه لا ماس هذه اللي دارت لي هنايا تانيك تذوب. هذا الكراميل تاعنا يولي هكذا شغل يبقبق شويه. خلاص نحبسوا له. نديرو انايا في ريسيبيون. بسم الله. بالك ولا تحرقتوا الكراميل. فريمون الحرقه تاعو واعره. نخليه يبرد شويه. جو لو فيلم او كونتاكت
كامل ونديرو نخليه يبرد هنايا فوق البوتاجي ونحطوه في الفريجيدير. انا جي بريباري البارح واحد دونك نجيبه لكم تشوفوه على الفريجيدير. هاولي كيبرد. il faut vraiment le filmer au contact. الكراميل تاعنا كيفاش يولي. Vous pouvez l'utiliser في plusieurs choses à tartiner. تحبوا ديروه salé, alors soit vous utilisez le beurre salé زبده مالحه, sinon ديروا له الملح. اذا عندكم لا فلور دو سيل il vaut mieux la fleur de sel, sinon الملح عادي. mais sinon هاوليك الكراميل ديالنا. on a préparé الكراميل ديالنا. شفتوا كيفاش جا يهبل, مي فو فريمون تخلوه يبرد. دوكا ندوزو للغاتو. واش لازم لنا؟ on prend هكذا un récipient ولازم لنا 300 غرام نتاع كاوكاو. انا بور موا اليوم درت كاوكاو. الوغ محمص, لازم يكون محمص مليح وملحي غروسييرمون. دوك نجيب نوريه لكم. ماشي ما لازمش يكون فريمون رطب بزاف, خلوه هكذاك شويه كبيبر باش كي تكونوا تاكلوا يجيكم هذاك لو كروكون. دونك قلت لكم لازم لنا 300 غرام. شوفوا كيفاش يكون, ماشي ملحي بودغ وماشي بزاف خشين, دونك مويان. ندير انا 300 غرام. كاوكاو كيكون محمص واو. ونبدا ندير هذاك الكراميل. دونك ندير 2 مغارف. شوفوا شحال جا هايل, اي فريمون فورميدابل. ونبدا بيدي حتى نتحصل على عجينه كو جو بو فورمي. بسم الله. moi je pense que لازم نزيد encore مغرفه واحده اخرى وما نعرف. وي نطم مي هاو مازال يتكسر. دونك نزيد مغرفه واحده اخرى, نزيد برك نص ولا كونتيتي هذه كيما تحبوا نتوما, زيدوا ولا نقصوا. دخلوا بيان هذاك الكراميل في الكاوكاو. فوالا هايك. elle a formé une boule bien. اصلا نحبسو. انا راح نديرهم دون دي مول. دوك نوريهم لكم. خيرت هاد لو مول هذا, نتوما تخيروه سامبل ولا مدور ولا انكور ولا فريمون كيما تحبوا. انا حبيت هذا باسكو فيه شويه هاد الفراغ هذا باش نزيد نعمرو بالكراميل. وانتوما قلت لكم كيما تحبوا لي مول خيروهم كيما تحبوا. واش درت؟ كانيت دوبت شويه شوكولا سون غيان دو تو, ني زيت ني والو, دوبتها في الميكرووند. نتوما الا ما عندكمش ميكرووند دوبوها في الاوبان ماري. شوكولا كانيت ننصحكم تجيبوا شوكولا دو بون كاليتي, باسكو هذيك الشوكولا اللي تكون تاع الطياب هذيك اليابسه كي تكونوا تاكلوها تجيكم هذا يجي طري وشوكولا تجي بزاف يابسه. دونك سي با سا. الوغ هاد الشوكولا كي تكون شوكولا دو بون كاليتي تقعد تيبس بيان سور, مي تقعد شويه طريه. الوغ لي دو انغريديون الكاوكاو مع الشوكولا كي يجيو في 2 طرايه يجي فريمون تري تري بون. وكانيت الا مديتوهم لمانكم ولا جدكم ولا تكسروهم سنانهم سي با سا, علاه مساكن. دوك واش ندير؟ جو برون اون كويير نتاع شوكولا ونحطها في هاد لو مول ونديرها في كونجيلاتور واحد 5 مينوت
7 مينوت حتى تجمد باش نقدروا نديروا لو غاتو تاعنا. بسم الله نسيو نديروهم كامل كيف كيف وما نديروش اون كوش كبيره تاع الشوكولا. دونك انا نحطها في الكونجيلاتور 5 مينوت اي جو ريفيان. ابري ما تجمد الشوكولا ديالي نبداو نديرو هذيك لاباط نتاع كراميل كاكاوات ونعبسو هكذا. نديرو اون بون يعني نعمرو هذاك لو مول تاعنا بيان ونعبسو هكذا. نسقموه مي نديرو اون بون كوش حتى يخلص كامل. سي بون. هكذا دوك وشنو نزيد تاني كنديرو في الكونجيلاتور واحد 2 و 3 مينوت باش هو نقدر si je veux le démouler je peux le démouler facilement mais il vaut mieux كيكون هاولك je peux le démouler mais il vaut mieux كيكون هذا يزيد يجمد شويه je le démoule plus facilement. دونك نزيد انكور نخليه 5 مينوت au congélateur. خليته 5 مينوت au congélateur. دوك je vais le démouler. بسم الله يلا بسم الله. هايك لو غاتو ديالنا. ميم الشوكولا قلت لكم انايا هذا ييبس راهو تشوفوه يابس مي كي تاكلوا لي دو شوكولا اي لي كاكاوات يجوكم في زوج تقدروا تاكلوهم وما تكسروش سنانكم. دوك واش ندير انايا هنايا نزيد نعمرو بالكراميل. ني كملت كامل هذاك الكراميل فوالا. دوكا واش راني ندير راني في الميكرووند ندوب شويه شوكولا بلون نديرو في اون بوش ادوي ونزين من الفوق افيك دو شوكولا بلون. مي بون تزيين هذا قلت لكم يولي كامل ليكم وفات فريمون تزيين اللي حبيتوه. انا الشوكولا ديالي واقيلا داب. شويه كراميل من الفوق ونرجع لكم. كندير شويه حبيبه كاكاوات هكذا هنايا من الفوق ولو غاتو تاعنا خلاص هذا هو. خلوه الكراميل يفيج ان بو اي سي بون كملناه. يعطيكم الصحه كانت اللي كنتو معايا اللي شاركتوني هاد لا فيديو تاع لو غاتو اي لو كراميل كيفاش درنا لو كراميل. يعطيكم الصحه ديروا لي اشتراك عبزوا على هذاك الجرس باش يوصلكم كامل لي فيديو نتاوعي. قولوا لحبابكم وصحابكم كامل قولوا لهم يديروا لي اشتراك. يعطيكم الصحه اللي كنتو معايا. ما بقى لي غير نبقيكم بسلامه ونتلاقاو يا ربي في ساعه الخير.